السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ومبروك مقدما للإعدادية اللي خلصت النهاردة، وربنا ينجح كل أولادنا يا رب. ربنا ينجحهم ويكلل تعبهم يا رب بفايدة. آه عملت لنفسي فنجان قهوة اهو، وخرجت فنجان من النيش عشان ادلع نفسي. وايه، ولازم انت كل يوم تعملي كده، لازم كل النيش ده بتاعك انت لوحدك، انت تفتحيه وتتصرفي فيه. تمام؟ دلعي نفسك كده واعملي لنفسك كوبايه قهوه حلوه، وشوفي ايه الدلع اللي اتمنع. يلا. واحده زبونه قالت لي بالمناسبه ده قطيفه همر. خلاص بس يا حمزه، ده قطيفه همر خلاص. واحده زبونه قالت لي ريحه الفرش معطر يا مدام ايمان. هو الفرش ده اتفرش قبل كده؟ حبيبة قلبي، هو انا كل بقى طقم هعمله هاخده افرشه انام عليه يوم واديه للزبون تاني؟ فين الامانه يا جماعه؟ الامانه راحت فين لما كل الدنيا خلاص ما بقاش فيها امانه؟ لا يا جماعه، انا عندي امانه وامانه عاليه جدا، وكل اللي اشتغل معايا عرف ان انا عندي امانه، وعارفين شغلي وعارفين كل حاجه. وطبعا انا مش كل شويه الكومنت الحلو هصوره وانزله على القناه، لا. اللي عايز يشتغل معايا وعارفني يشتغل معايا، واللي مش عايز براحته برضو خالص، مش هجبر حد. محلات الستاير والمفروشات طول ما هم واقفين يولعوا في بخور، ثواني يا حمزه، طول ما هم واقفين يولعوا في بخور ويرشوا في معطر فريده، هي دي الحاجه الوحيده اللي بيعملوها بس يا حمزه. يرصوا البضاعه ويولعوا في بخور ويرشوا في معطر فريده ومعطر ماي واي ومعطرات، فبيجي الشغل اصلا ريحته معطر من عند الراجل، من بتوع الستاير. فطبعا لما بعمله وافصله ده انا، يعني عايزه اقول لكم ان انا عندي كميه اوردرات، يعني عندي ضغط لدرجه ان انا مفيش وقت ان انا اصور. مفيش وقت ان انا اصور، انا بصور كده يعني حتى تصويري تحس ان هو مهرجل، مش مرتب، لان عايزه اخلص بسرعه واسلم بسرعه والعملاء يستلموا شغلهم بسرعه. فمش معقول هاخد الشغل افرشه عندي وبعدين اشيله واروح موديه للزبونه. افرض عيل وقع لي فنجان قهوه، ولا عيل وقع لي فنجان شاي، ولا يا جماعه، يعني مش مفيش الكلام ده، الكلام ده مش بيحصل، الكلام ده مش بيحصل. العيب مش فيا، العيب في الناس اللي بترش معطر على الفاضي وعلى المليان، زي ما بتروحي تشتري من عند العلاف رز وتلاقي الرز طعمه مغير، ما هو بيحطوا بخور وبيولعوا بخور وهم واقفين في محل العلافه والعطاره. فانا ما بحبش الكلام ده، الكلام ده بيزعلني جدا، عشان انا شخص مصدر للامانه، فما بحبش حد يقول لي الكلام ده. خلاص. ده همر يا جماعه اهو، قطيفه همر. والقطيفه الهمر بيبقى ظهرها زي ما انتم شايفين كده اهو، ظهرها بيبقى بيلمع وبتمط وش وظهر، بتمط طول بس ما بتمطش عرض زي القطيفه الهايدي. خلاص. طيب. هشرب فنجان قهوه بقى كده واكلمكم شويه. يا ام العروسه ثقي فيا، يا ام العروسه، انتي لو مشيتي ورا كلامي هتكسبي. نسمي بسم الله. يا ام العروسه، انتي وبنتك العروسه، انا بديكوا المعلومات من خلال تجاربي. خلاص. باركولي وهنولي، باركولي وهنوني. اشتريت طقم صيني من العتبه، ايه رايكم في الجمال؟ اشتريت طقم صيني من العتبه. بكام الشويه دول؟ ب 500 جنيه. بكام الشويه دول؟ ب 500 جنيه. طيب. جبتيهم منين يا مدام ايمان؟ جبتهم من على الرصيف، اشتريتهم من على الرصيف، واحد كده واقف حاطط فرشه وبيبيعهم على الرصيف. بكام يا عم الحاج؟ قال لي الطبق ب 25 جنيه. الطبق ب 25 جنيه. قلت له اركوبال؟ قال لي والله العظيم اركوبال وبيخش الفرن. فثقت في كلامه وقلت ان هو طالما حلف كده، وانا علشان بصدق الناس لان انا صادقه في كلامي، فروحت ايه اشتريت منه. قلت بقى ايه عشان رمضان و... وانا ما بحبش اكل في الستانلس، وانا طبعا كل شويه اجيب طقم ومعرفش بيروح فين، بيتشحت، يعني اجدي دي حته حاجه اسيبها عندها، اجدي دي حته حاجه اسيبها عندها. تمام. فرحت قلت له لا، تعالى لي بقى، ده انت عندك الاطقم دي، ده انا عايزه ايه اجيب طقم واجيب المفيد منه. رحت اشتريت 5 سلاطين، واشتريت السلطانيه الكبيره دي ب40، واشتريت الاطباق دي، حسبها لي على 30 جنيه الطبق، يعني حسب لي ده
ب25 وحسب لي 30 جنيه الطبق. بس الطبق عامل ازاي. وطبعا طول ما انا واقفه الاقي الطبق مليان عيوب، فدول يعني انا نقيتهم. عايزه اقول لكم بقى لي ساعه واقفه انقي. اعمل على الحرف كده لان الحروف فيها تكسير، اعمل على الحرف كده واللي يعجبني، واعمل كده لان انا مش شايفه. انا عندي العين اليمين راحه في مشوار. فايه، فروحت اشتريت الطقم ده اهو كده اهو زي ما انتم شايفين. جبت 5 على عددنا، وجبت الطقم ده خلاص من العتبة، من حمام التلات. خلاص، الناس اللي بتشكر في حمام التلات كله حلو كله جميل مفيش مشاكل. وجبت ده ب35، وعطاني ده ب40 جنيه. عطاني الكبير ده ب40 جنيه. هو زي ما انتم شايفين كده، ولا في علامة من ورا ولا في علامة من قدام ولا اي حاجة خالص. اقسم لي بالله ان هو ايه، بيخش الفرن. خلاص والله انا صدقته. خدت الطقم الحلو ده وجمعته، وجيت عملت شوربة خضار. وانا بعمل شوربة الخضار وبحط حتى ما اتغسلش اهو لان انا لو غسلته هيعورني. جيت اعمل شوربة الخضار راحت السلطانية طقة. السلطانية طقة معنى ان هي طقت معنى ان هو ما بيخشش الفرن ولا الميكروويف ولا غسالة الاطباق، لان غسالة الاطباق بتغسل بدرجة حرارة عالية فممكن يطق في غسالة الاطباق. ركزي معايا يا عروسة يا جديدة اللي لسه في مقتبل حياتك. خلاص، اوعي تروحي العتبة ولا حمام التلات وتشتري الصيني الفرداني غير اللي هقولك عليه ده. بس ادي اول سلطانية طقت معانا. خلاص، وانا بحط السبانخ في الطبق ده لقيته راح عامل ازاي، طق راح طاق هو كمان، بس طق منين معرفش مش شايفاه. خلاص، قلت ايه، الطقم ده ما بيتحطش فيه سخن خالص اطلاقا. خلاص، ده طقم للحاجات الساقعه، ده طقم للحاجات الساقعه. خلاص، ما تغلطوش غلطتي. خلاص يا ام العروسه، ما تغلطيش غلطتي. حبه صيني ب 500 جنيه زي دول انت ممكن تجيبي صيني حلو وبنفس السعر. خلاص، شايفين السلطانيه طقت من اول استخدام، من اول استخدام. خلاص، طيب يا مدام ايمان هنعمل ايه. عايزه اقول لكم حاجه. اول ما اتجوزت كان في محلات كده بتبيع اطقم صيني فرداني. دخلت المحل، الله يرحمه ابن عمي والله يديله الصحه اخويا ويبارك في عمره اخويا الكبير ويرحم اخويا الصغير. كان في واحد قدامنا في اسكندريه فاتح جاليري كبير بتاع صيني. راح اخويا جاي معايا، اخويا الكبير ربنا يديله الصحه ويخليهولي، وعمي ابن عمي الله يرحمه جه معايا، وراحوا رايحين للراجل وقالوا له ايه اديها اللي هي عايزاه. فرحت محبشه شويه صيني كده من عندهم. جبت ايه بقى، والطقم الصيني اللي انا جبته مواصفاته ايه. اولا ما كنتش اعرف، كنت لسه صغيره، ما كنتش اعرف ان الطقم ده بيخش الفرن ولا بيخش الميكروويف. خلاص، بس جيت من ورا كده اهو ولقيت العلامه دي عليه. والفينش بتاعه يا جماعه هايل، ما فيهوش ولا غلطه ولا غلطه. اشتريت الحاجه اللي انا محتاجاها. زي ايه، السلاطين دي بحتاجها في السلطه، بحتاجها في الشوربه. جبت 2، واحده اتكلت على الله الله يرحمها والتانيه هي دي. خلاص، ما كنتش اعرف يعني ايه فتحي محمود، ما كنتش اعرف يعني ايه فتحي محمود. لقيت فتحي محمود مشهور جدا وبيتكلموا عنه. اشتريت 6 من دول علشان انا ما بحبش ولا اكل في الميلامين ولا بحب اكل في الصاج. للاسف ما بحبش اكل ولا في الاستانلس، ما بحبش اكل فيهم خالص. اشتريت 6 من دول. خلاص، برضو عليه العلامه دي بيخش غسالة الاطباق. الكلام ده انا بقوله لكم من 18 سنه، من 18 سنه، ركزوا معايا. خلاص، اشتريت الطقم ده لقيت مكتوب عليه غسالة الاطباق اهي، ومش شايفه باقي الكلام لان انا النظر عندي بعافيه شويه، مش شايفه بقيه الكلام. خلاص، ده تاني قطعه. بصوا ما فيهوش عيوب. هو كان محل بيبيع صيني تجهزي منه. تمام. واشتريت سرافيس من دي، اسفه على الصوت، اشتريت سرافيس من دي اهي زي ما انتوا شايفين كده. برضو معرفش مكتوب عليها ايه، بس المهم ان هو الفينش بتاعها والحاجه بتاعتها حلوه قوي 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 قوي.
وفوجئت ان في حاجات من دول فيهم فتحي محمود. فوجئت ان انا جايبه 2 من دول بالمناسبه، لان انا بحتاج السرافيس كتير، فاشتريت سيرفيسين. والاطباق دي جبت منها 6. وجبت سلاطين بس كله اتكسر، يعني كنت جايبه صينيه كبيره كده ميلامين، وقعت بالحاجه اتكسرت كلها. فعايزه اقول لك ان انك لما تروحي تشتري حاجات فرداني، ما تعمليش اللي انا عملته. ما تعمليش اللي انا عملته. يعني عايزه اقول لكم، ده مجهول الهويه. مجهول الهويه. بصوا، ولا مكتوب عليه ولا اي حاجه، ولا تعرفي له مصدر، وبيطق وتشوفيه تقولي عليه اركوبال، لكن هو للاسف مش اركوبال. خلاص. اما اللي بيبقى فينشه عالي وبيبقى مكتوب عليه وختمه فيه، ده اللي هو بيبقى نظيف وحالته نظيفه. خلاص. طيب، هو احنا مش ممكن نلاقي اركوبال بس فرداني؟ يا جماعه، كانت في معارض بتتفتح بتاعه الصينيين واليابانيين. خلاص. كان في معارض بتتفتح بتاعه الصينيين واليابانيين. معرفش دلوقتي موجوده ولا مش موجوده. بصوا، انا اشتريت دول برضو طقم فرداني، ده كان جاي لي هديه في عيد ميلادي. خلاص. كان جاي لي هديه في عيد ميلادي. ف سلفتي لما جابت لي الهديه، كانت جايبه لي اطباق بلاستيك بتخش الميكروويف، وانا ما بحبش اكل في البلاستيك، فرحت قلت لها ممكن اروح اغيره. اعطتني عنوان المعرض ورحت غيرته واشتريت الطقم ده. الكلام ده من حوالي 7 سنين. اشتريت الطقم ده على مزاجي، جبت من كل حاجه 6. بس عايزه اقول لكم، بصوا. بصوا، ده اركوبال اصلي. ده اركوبال اصلي. بصوا شكله عامل ازاي، وبصوا الفينش بتاعه عامل ازاي. ملوش علاقه بده. ده معوج وفي عيوب. معوج وفي عيوب، وفي زي اخرم كده. اخرم وغلطات كده. الاخرم دي بتديله هوا، فطالما دخل له هوا في العجينه بتاعته يبقى هي طالما دخل له هوا في العجينه بتاعته يبقى هيطق منك. خلاص. بصي ده بقى سلس وناعم وبيلمع، والكلام ده بقاله اكتر من 8 سنين. وبصوا الطبق عامل ازاي. 8 سنين يا جماعه. الطقم كله اتكسر عندي. الطقم كله اتكسر، مش فاضل غير الطبقين دول. بصوا، ونظافته ما فيهوش عيوب. بس خلي بالكم من العلامه. بصوا العلامات اللي عليه. ده اركوبال اصلي. ده اركوبال اصلي. ده لو اتخبط مني بيتكسر. ده لو اتخبط مني، ماشي يا حبيبي. عليكم السلام. ده لو اتخبط مني بيتكسر. خدت بالكم. اما ده جديد ومتين ونوعه حلو قوي. خلاص. اشتريت مره الطقم ده واتكسر كله مني، واشتريت مره طقم من ده واتكسر كله مني. بصوا، عايزه اقول لكم ان ده نفس ماركه ده. بصوا العلامه اللي عليه. بصوا العلامات اللي عليه. يا رب تكون الصوره واضحه. شايفين؟ ده الاركوبال الاصلي. ده اللي انت تشتريه. ده اللي انت تشتريه وانت مغمضه. بصي، تشتريه وانت مغمضه. عايزه اقرب لكم الكاميرا. تشتريه وانت مغمضه. تمام. ده بالنسبه للاطقم الفرداني يا ام العروسه. ده بالنسبه للاطقم الفرداني. في دلوقتي ميلامين شبه الصيني، ميلامين الشريف. برضو هاتيه. الميلامين حلو ومش بيتكسر وعمره طويل. خلاص. الميلامين حلو ومش بيتكسر وعمره طويل. انصحك تجيبي منه ميلامين الشريف. حلو قوي. حلو قوي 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 قوي. ممكن تجيبي منه طقم واستبعدي دول، لان دول بيتكسروا بسرعه. انا بتكلم على الاستخدام الشخصي اللي هو في المطبخ. لو جبتي ميلامين شريف، حلو قوي الطقم لو جبتيه طقم واحد بس للمطبخ. خلاص. هوريكم بقى جهازي اللي انا داخله بيه. انا داخله. انا بقالي حوالي 19 سنه متجوزه. تمام. لما رحت اشتريت الطقم ده من العتبه كان ب 600 جنيه. ده انا جايباه من حمام التلات. بس كنت شارياه مع واحد قريبي شغال في الاجهزه المنزليه، فهو اللي خدني وجاب لي الطقم ده. طبعا لما خده اشتراه وفتحوا حته حته. عايزه اقول لكم فتحوا حته حته، لان الاطقم بتبقى متقفله في الكراتين مكسوره. يا ام العروسه ركزي معايا. الاطقم بتبقى متشاله في الكراتين مكسوره. تيجي تفرشي ساعه الجهاز تلاقي حاجتك مكسره. افرزي وانت واقفه. افرزي. هتاخدي اليوم كله؟ اخد اليوم كله وافرز شغلي. اشتريت الطقم ده، ولما جيت والله ما اعرف الطقم ده ايه. اشتريته كان ب 600 جنيه. والله يرحمها عمتي ويجعل قراها الجنه ويجعلها من الشهداء ويجعل تعبها في ميزان حسناتها. على فكره يا جماعه، عمتي الله يرحمها هي اللي مربيانا. هي اللي مربيانا. ربنا يجعلها مع الشهداء يا رب العالمين. راحت اشتريت لي الطقم ده من العتبه.
بس كانت العتبه بخيرها. وفوجئ بقى، بص هنا اهو كده اهو، ببص عليه يا جماعه من ورا وانا ما اعرفش ده ايه، لقيته فتحي محمود. لقيت الطقم ده فتحي محمود. فتحي محمود المشهور الترند اللي بيتكلموا عنه، اللي بيقولوا حاجته. وانا ما كنتش اعرف يعني ايه فتحي محمود. انا جبت الطقم للنيش، نشرات، كان 12 قطعه، كل حاجه 12 قطعه. اسمه فتحي محمود. بيخش الفرن، بيخش الميكروويف، بيخش غسالة الاطباق. حاجة الله أكبر، اللهم بارك، تشرفك على السفرة، تشرفك قدام معازيمك. حلوة بجد. بجد فتحي محمود، شابول فتحي محمود في كل موديلاته، في كل حاجاته، في كل خاماته. لو لقيتي أطقم فرداني فتحي محمود هاتيها على طول. تمام. اشتريت الطقم الروعة ده، أنا بحبه جدا، ونفسي أبروزه لحد ما يتوفاني الله، لأن هو من ريحة عمتي الله يرحمها. ربنا يرحمها ويرحم شهدائنا ويرحم اخويا ويرحم شهدائنا يا رب العالمين. خلاص. وجبت ايه كمان؟ كنت جايبه الطقم الحلو ده، اللي لو انت لقيتي زيه هاتيه، لو العسلي منه بس الاصلي. يا جماعه الاصلي الاصلي. هو بقى ازاي نعرفه ان هو اصلي ولا مش اصلي؟ بيبقى هنا محطوط عليه التيكت بتاعه، تيكت ملزوق بيبقى كاتب عليه تعليماته ميد ان ايه ده. الطقم ده برازيلي. الطقم ده برازيلي. لو هتجيب العسل لبنتك، هاتلها العسلي منه، نازل العسلي منه. لو دخلت على النت ولقيتي ناس بتبيعه فرداني، هاتيه، جميل جدا. بيخش الفرن، وبيخش الميكروويف، وبيخش غسالة الاطباق. ما شاء الله عليه، ومش بيتجرح. لو غسلتيه بسلك، لو غسلتيه بصنفرة مش بيتجرح. يعني انا كنت بستخدم ده. انا كنت حاطه ده في المطبخ عندي وبستخدمه، بس عشان عندي اطفال صغيرين فكانت ايدي على قلبي وانا بستخدمه. ايدي على قلبي وانا بستخدمه، كنت خايفه جدا. لحد ما في الاول اشتريت دول الاول، اتكسروا مني، رحت مدخله دول للذكرى ورحت مطلعه ده. لما جبت ده رحت مدخله ده تاني ورحت مطلعه ده خليته. لما اتكسروا بقى مني، رحت قلت لا، انا الطقم ده هزعل عليه قوي. ده كان ستات وكان ب 180 جنيه. ده برازيلي. كنت شاريه ب 180 جنيه. والله كنت شاريه ب 180 جنيه. الله يرحمها عمتي. برضه هقول لك حاجه يا عروسه، لما خطيبك يجي يديكي فلوس شخصيه ليكي، الفلوس بتتصرف. بتروحي بقى تشتري بيتزا، تشتري حاجه حلوه ليكي. لا، عايزاكي تشتري حاجه في جهازك. عايزاكي تشتري حاجه ولو حاجه بسيطه. عارفه، لو هتشتري فازه زي دي في جهازك، فازه زي دي في جهازك من فلوس خطيبك، هتبقى هتبقى للذكرى. هتبقى للذكرى. ولما تيجي تقعدي معاه هتقولي له فاكر اول قرش اديتهولي انا، او فاكر اول فلوس اديتها لي، انا رحت اشتريت الطقم ده. وهتبقى ذكرى حلوه. يعني انا عمتي الله يرحمها، الله يرحمها ويجعلها من الشهداء هي واخويا، يا رب اللهم امين، يا رب اللهم امين، وكل اموات المسلمين. انا كنت بتأفف من كلامها، يعني كانت لما تنصحني، بس انا ما فهمتش كلامها غير لما توفاها الله. وحسيت ان هي فعلا كانت بتديني النصايح، وان هي فعلا كانت بتحبني. انا عمتي دي يا جماعه هي عمه وحيده، بحبها جدا جدا جدا. كنت بحبها من حب ابويا ليها، من حب ابويا بس، لمجرد اني كنت اشوف ابويا بيحبها كنت بحبها على حب والله. لما كانت بتجيلنا اسكندريه، احنا كنا مألفين لها اغنيه من حبنا فيها. وكان بيبقى، لا العيد ما كانش عيد الاضحى وعيد الفطر، ده العيد كانت لما عمتي بتيجي، والله كان بيبقى عيد. الله يرحمها، مهما عملت فيا انا كنت بحبها جدا جدا. ولما ابويا توفى هي اللي خدتنا ربتنا. بجد انا كنت بحبها جدا. كان كل لما خطيبي يجي يديني قرش تقول لي تعالي يا ماما روحي عند، كان في واحد فاتح قدامنا بيبيع ادوات منزليه، تقول لي روحي هاتي يا حبيبتي طقم صيني، او لا يا عمته لقيته بكذا تقول لي اشتريه. يعني انا فاكره طقم الصيني البرازيلي ده انا كنت جايباه ب 180 جنيه. ب 180 جنيه عمتي توفت وطقم الصيني زي ما هو، وانا هتوفى برضه وهسيب طقم الصيني زي ما هو، هسيبه لعيالي او مراتات عيالي. ذكريات حلوه ما بتتنساش يا جماعه. كنت بجيب ده، اجيب طقم كوبايات، اجيب كوبايات مش عارفه ايه، اجيب ايه. كان كل قرش بيدوني خطيبي ما كنتش بروح اجيب بيه بيتزا وشوكولاته وحاجات من دي. لا، كنت بجيب بيه الذكريات الحلوه دي. طقم صيني، طقم قهوه، كانت بتاخدني وتنزل بيا حمام التلات. اشتري طقم قهوه، اشتري طقم. انا افتكر ان انا مره رحت جبت طقم قهوه ب 35 جنيه.
خطيبي جاي عفوا مديني مصروفي، فرحت خدت الفلوس ورحت اشتريت طقم قهوه، مازال لحد الان عندي في النيش مازال. فعايزه اقول لك ان الحاجات دي هي اللي بتنفع، هي اللي بتنفع. مش انت عشان محتاجه او في احتياج، او مامتك وباباكي مش هيجيبوا لك ربنا يخليهم لك، لا، بس الذكريات دي هي اللي بتقعد. الشوكولاته والبيتزا بتروح، لكن الحاجات دي فعلا هي اللي بتقعد. خلاص. ايه تاني يا ام العروسه؟ خليكي معايا، ركزي معايا عشان هقولك على المفيد. في شبرا الخيمة على ترعة المحمودية، في شبرا الخيمة على ترعة المحمودية محلات الوطنية، منفذ بيع شركة الوطنية. طب شركة الوطنية دي بتاعت ايه؟ شركة الوطنية دي بتاعت البلاستيكات. خلاص. بيبيعوا الحاجة هناك أرخص من العتبة، لأن هي موزع معتمد. بيبيعوا الحاجة أرخص من العتبة، وعن تجربة وعن ثقة، لأن أنا عايشة في شبرا الخيمة وبروح العتبة كتير. اللي عايزة تعرف في العنوان في الكومنتات أبعت لها العنوان بمنتهى السهولة. خلاص. هناك بيبيعوا صيني، ارقبال، اطقم ستانلس، بيبيعوا كل حاجه يا جماعه ورخيصه، لان العتبه هناك بتبقى في بورصه اسعار، فالاسعار متجدده، فبيبيعوا كل يوم سعر جديد، كل يوم سعر جديد. اما هناك المحلات ما بيبيعوش الحاجه غاليه غير لما تخلص ويشتروا تاني. خلاص. الوطنيه هناك ما شاء الله عليها. خلاص. انا رحت اشتريت ايه بقى؟ انا اشتريت الطبق ده. خلاص. بصوا انا طبعا مش شايفه ايه اللي مكتوب، بس العلامه دي والعلامه دي بتبين لك ان المنتج ده اصلي. طبعا عشان انا عينيا بعافيه شويه، هنا بتخش غساله الاطباق وبي بي، يعني منتج نظيف قابل صحي، ما بيتفاعلش مع السخونيه، يعني لو حطيتي في حاجه سخنه ما يتفاعلش. هاتي قطعتين بس في جهازك، قطعتين بس. لو حبيتي تعملي اكله خفيفه ومش عايزه تغسلي اطباق ولا حاجات في شقتك، ممكن تحطي لك كده حاجات رز كده، فاصوليا، اي حاجه وتاكليه. لما ربنا يرزقك ببيبي وانت عروسه، هاتي منه ده، هيوفر عليكي حاجات كتير جدا، ومش عايزه بقى تغسلي ولا وجع قلب. ده اصل يا جماعه، ولازم تحطوا على كلمه اصل دي 100 خط. فاهميني؟ اهو زي ما انتوا شايفين كده. خلاص. جبت ايه تاني منهم؟ جبت طقم ده كان ب 25 جنيه بالمناسبه. ده كان ب 40 جنيه او ب 30 جنيه حاجه زي كده. بصوا برضو عليه العلامه الاصليه بتاعته اهو، ومنتج اصلي، وبيخش غسالة الاطباق. هاتي منه اتنين، ده كان ب 30 جنيه اتذكر. هاتي منه اتنين للتسالي، حلو قوي، حلو جدا ما شاء الله. وجبت منه كمان ده برضو، ده حلو قوي برضو، عملي لللب وللسوداني. بس ده بصوا معلهوش اي علامه. معنى ان هو معلهوش علامه معنى ان ده ما يخشش غساله الاطباق، هيسيح. ده هيسيح، ولا بيخش ميكروويف ولا بيخش غساله الاطباق، لان غساله الاطباق بتغسل بدرجه حراره معينه. فالحاجات دي بلاش منها، احذري برضو، هتسيح لك الحاجات دي للعرايس اللي في مقتبل حياتهم. خلاص. انا اشتريت دول كده من عندهم، وعندهم بلاستيكات كتير جدا اصليه، ما شاء الله عندهم حاجات حلوه قوي. شركه الوطنيه هم بيبيعوا رخيص لان هم موزع معتمد، يعني الحاجه جايه لهم من المصنع عليهم. تمام. اشتريت ايه تاني؟ اشتريت المعيار القمر ده اللي لازم كل عروسه تجيب منه. انا عن نفسي جايبه 3 منه، انا عن نفسي جايبه 3، لان انا كنت بحب اشتغل في التورت وفي الحاجات دي. وبرضو انا يعني انا برضو عندي هوايه بتاعت التورت والحاجات دي. هعمل لكم فيديو في حاجات التورت اللي انا اشتريتها ايه. خلاص. المعايير دي جميله جدا، جميله جدا. لو اشتريتي 2 منهم كانت تقريبا، كانت الواحده ب10 جنيه تقريبا او ب15 جنيه. اشتري 2 منهم، وبرضو اصليه، وبرضو اصليه. لو هتشتري منها 2 في جهازك هتبقى حلوه جدا، حلوه جدا. انصحك تجيبي منها 2، اوعي تنسيها، والله مهمه، والله مهمه جدا. لو اتحطت واحده في الدقيق وواحده في الرز وواحده في الشعريه، يعني تحف، وطبعا مكتوب عليهم المعايير والمكاييل. خلاص. برضو انا جبتها من شركه الوطنيه، برضو انا جبتهم من محلات الوطنيه. طيب اهي زي ما انتم شايفين علبتها اهي. ايه تاني يا مدام ايمان؟ التوحيد والنور يا جماعه، التوحيد والنور في حاجات حلوه جدا، التوحيد والنور في حاجات حلوه جدا. طيب دي ودي استبعديها، اوعي تجيبي حاجه مقابضها خشب زي دي. بصوا، بصوا انا لازقه بغيرها من جوه، اوعي تجيبيه، ما تجيبيش ولا دي ولا دي. دي مهما قالوا لك عليها ستانلس
بربرق برضو ما تجيبيهاش، بتصدي، ودي بتصدي، وطالما صدت يبقى هتضرك في اكلك. انا ما بستخدمهاش خالص، انا ما بستخدمهاش. بصوا عملت ازاي، اسودت، ولما بتغسليها وتحطيها تنشف بتسود من تحت. ده طبعا شقق، وزي ما انتم شايفينه كده ما بقاش حلو. طب ايه البديل بتاع ده؟ البديل بتاع ده دي، خلي بالكوا، دي فيها منها اصلي وفي منها مضروب. دي في منها اصلي وفي منها مضروب. ده المضروب اللي معلهوش كتابه ومعلهوش اي حاجه وبيسيح. ده بيسيح، يعني لو انت عملتي حاجه على السخن هتسيح منك. في منها السيليكون، انا عندي برضو جايباها السيليكون اصليه مش بتسيح، يعني لو هرستي حاجه على النار مش هتقول لا السيليكون. لكن دي لا، دي انا كنت شاريها ب 10 جنيه وبتسيح، خلي بالك. خلاص، ده بقى من التوحيد والنور. كنت جايبه الواحد تقريبا ب 10 جنيه. ده بديل ده، اوعي تجيبي ده، اوعي تجيبي ده. هاتي لبنتك 5 6 من ده، 5 6 من ده. بصوا الواناته عامله ازاي، وتحسوا ان ان هو مدملك من هنا، مدملك وستانلس تقيل، ستانلس تقيل. وبصوا مطبوع عليه علامه ستانلس اهي، مطبوع عليه كلمه ستانلس تقيل. خلاص، ده برضو ستانلس، انتوا متخيلين ده ستانلس، بس اليد بتاعته مش حلوه. اليد يعني انا لو خدت ده عملت له يد هيبقى حلو، لان ده ستانلس اصلي. التوحيد والنور بيبيعوا من دي، روحي هاتي 5 لبنتك. خلاص، ده برضو المعالق دي جميله جدا يا جماعه. كنت جايبه الباكت ده ب 10 جنيه. المعالق دي حلوه جدا جدا جدا، لازم تجيبيها في جهازك، لازم تجيبيها في جهازك. لو حطيتي في الشاي واحده، وفي السكر واحده، وفي البن واحده، وفي الملح واحده، تحفه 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 يا جماعه. علشان ما تاخديش من البن تحطي في الشاي، وما تاخديش من الشاي تحطي في البن. لازم تبقي منظمه، لازم تبقى حاجتك منظمه. خلاص، يا رب النهارده تكونوا استفدتوا، ويا رب النهارده تكونوا يعني خدتوا شويه معلومات مني. عايزه اقول لك حاجه يا ام العروسه، خلي بالك طويله على بنتك، خلي بالك طويله على بنتك. الحاجه اللي هتعصيكي فيها النهارده سيبيها يوم اتنين، هتبصي تلاقيها بكره تقول لك يا ماما انا اسفه، انا عايزه اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا. هما مش فاهمين، دماغهم مش قد دماغنا، هما دماغهم مش قد دماغنا. فكل حاجه هتقوليها مش هتسمعها منك. لما انت بتبقي عايزه تجيبي حاجه وهي عايزه تجيبي حاجه، انت بتديلها المعلومه على طبق من ذهب، بس هي مش فاهمه، هي عايزه تجيب حاجه على مزاجها هي. بس انت طبعا خبرتك عايزه توصليها لها، بس هي مش عايزه تسمع منك. بقول لكل عروسه اسمعي كلام ماما، لان ماما بتفهم عنك بمراحل وعدى عمر عليها. شوفي الحاجه اللي تناسبك اللي هي بتقولك عليها وهاتيها. وانت برضو اشركوا بعض، واشركوا وخليكوا رايكم مع في راي بعض. الحاجه المفيده هاتوها، الحاجه اللي تستفادوا منها هاتوها. ما تجيبوش بلاستيكات كتير، عشان البلاستيكات بتخليكي تتعبي نفسيا وبتملى المطبخ. ما تجيبيش بلاستيكات كتير، يعني ما تجيبيش اطباق بلاستيك تاكلي فيها، ما تجيبيش السلاطين البلاستيك اللي هي بتبقى 3 ب 10، ما تجيبيش الحاجات دي كلها، كركبه على الفاضي، كركبه على الفاضي. هاتي الحاجه اللي انت محتاجاها. اسمعي كلام ماما، وبقول لك يا ام العروسه هاتي الحاجه المفيده لبنتك. لما بنتك تنقصها حاجه تبقى تجيبها، بس هاتي الاساسيات. ما تقوليش هامله الدنيا وتشتري بلاستيكات وتشتري حاجات ملهاش لازمه. لا، هاتي الحاجات المفيده، هاتي الحاجات اللي تفيدها، مش اللي تملى الدنيا وتبقى حاجات ما ملهاش لازمه ورخيصه. هاتي الحاجات المفيده الغاليه. انزلي التوحيد والنور، انزلوا اماكن متفرقه. التوحيد والنور فيه حاجات كده حلوه، لقط كده انت ممكن تجيبيها، قطعات بسكوت، مثلا نشابه، مفرده، حاجات من دي. يعني المعالق دي كنز، لازم تجيبيها لبنتك، على الاقل تجيبي لها باكيتين من دي في الشاي والسكر. الحاجات التركات دي انا ما لقيتش حد يقول لي على التركات دي، فانا بوصل لكم المعلومه اللي هي من دهب. تمام، يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم. اشوفكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.